والله 3 ايام، والله 3 ايام ما عارفين نغير الانبوبه، ما يرضيش ربنا كده. هتيجي من الساعه كام؟ هتيجي تجيبي النهارده الساعه كام؟ كل شويه يقولوا لنا العربيه جايه، العربيه جايه، مش عارف. بس العربيه بتيجي ويبيعوها هم في السوق. قولي جيتي الساعه كام؟ جيتي النهارده الساعه كام؟ جايه من 8:30 الصبح. والله 8:30، والله بنتي جايه.